صباح الخير حبوباتي، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة، ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله تكونوا bien على الخير في الاخوان. تسمعتيني قالي دي سوالين les abonnés تاوعي، نقولكم على الخير. اوك 10:10 هكاك زيادة وقيله. voilà ما نوضش بكري خوتي، والله ما نوض بكري. هاكم عندي الفطور اليوم marché تاع الاربعة، راني خرجت باش نقضي شوية، راني نعس هنايا le bus باش يطلعني، نعاود يعني ومن بعد نعاود نحكم le B ولا le A، مانيش عارفه شكون يجي الاول، نحبس ومن بعد نعاود le D لي يدير ال marché وين كنت نسكن بكري. voilà انا خارجين والله غير برد خاوتي. انا لبست غير هذيك روبا، ما لبست même pas بالطونه هكايا ولا خلاص ولا البرد. d'accord خياتي. voilà راني نستنى في البيس هنايا. voilà هذا ما كان نقول لكم صباح الخير، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا ملاح خياتي. شكرا حبوباتي.